السلام عليكم مشاهدين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، نهار جديد. اليوم جيت نشارك معكم واحد البسبوسه. بصراحة طيبتها ووجدتها، درتها اول تجربه، كنت كنديرها شحال هذا، درتها اول تجربه قلت الا صدقت غنشاركها مع المشاهدين. مقادير ساهلين وبساطين، اللي ما كتعرفش شنو تخلطها وتصايبها احسن ما تبقى تبحث عليها. هذه ساهله عندك، ساهله ما فيهاش مقادير بزاف. شوفوا انا غنعطيكم مقادير بلا ما نكثر عليها، كثرة الطباصل وكثرة الغسيل. المهم راه صدقات ليا بسبوسه، ديروها في المقله ثقيلة ولا في المقله ولا في المول ديال الزاج بحال هذا اللي عندي، كيطلع البسبوسه واعرة. عندي هنا المقادير غنعطيهم لكم ساهلين بالزربه، نوضي خلطها بعينيك مغمضين، رونيها، سخني الفران، خشيها فيه صافي. هنا البسبوسه يا البنات وخطيرة خطيرة. هنا عندي نص جوج بيضات، تديروا ورقة وستيلو قيدوا نتوما ساهلين. جوج ديال البيضات، كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت، خلطيهم جلطيهم مزيان، ديري زيدي عليهم فانيا، خلطيهم جلطيهم مزيان، زيدي عليهم نص سيطرو ديال الحليب، حيدي منه ربع ديال الكاس، ما تفوتيش نص سيطرو ديال الحليب، نص كيلو ديال السميده الرقيقة، خلطي جلطي خلطي جلطي، زيدي عليهم 3 الخمارات حمرين، خلطيهم جلطيهم، سخني الفران، دهني المول بالزيت، ودهنتو انا ب spécial الفينو. سالت ليا السميده الرقيقة ما بقاتش عندي، نسيت خويت نص كيلو كامل، واخا ما خليت باش نرشو، رشيتو بالفينو جات زوينة صافي. دخلتها الفران ما كاملاش نص ساعة، هي البسبوسه وجدات. شوفوا العلو ديالها، شوفوا كي جات محمرة محمرة، وهي وجدات صافي بالزربه، ما فيها لا تماره لا تعب لا حتى اخر لحظة تكوني ميضه ما عندك الكانه ديريها. هاد البسبوسه ديال اللي ما عندها كانه. شديت كاس ديال الماء وكاس ديال السنيده، درت فيه حامضه قطعتها طريفات صافي، درتو التبخ تتعسل، خليته برد، جبدتها هي سخونة خويتو عليها. بسبوسه خطيرة وساهله، بلا ما تضربوا تماره بلا ما تعبي بلا حتى شي حاجة. يلا نوضوا حيدوا العكز وصايبوا لوليداتكم. هاد البرد راه ما كاين عا طيب وكول، ما كاينش العكز. نوضي طيبي حيدي العكز، بسبوسه ديال المعكازات. جبت لكم بسبوسه ساهله، ما درت لكم لا كثرة الطباصل لا كثرة الروينه لا الطبسيل لا هاد الكاس ولا هاد الكاس، كاس عادي كما كان، كاس ديال العنبه، حيت حنا معروفين بالكاس ديال العنبه. انا ما درتش كاس ديال العنبه، درت عندي كاس كنشرب فيه اتاي عادي. انا ها هو الكاس عندي كنشرب فيه اتاي، ها هو عادي صافي. درتها فيه، عبرت به الكاس اللي عندك، عبر ما يكونش صغيور، كاس بحال ديال العنبه، المهم كيكون هذاك الحجم. ها هو درتها فيه دغيا. ايوا صبروا نقطعوا معكم واحد طريف نذوقوها كي جات. الله اكبر، شوف ها انتم حيت سقيتها بالحامض جات زوينة باينة. شوف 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 جات شي حاجة اللي زوينة. شوف ها جات رطبه، حيت بزاف اللي كنلقى عندهم كندوق انا البسبوسه كتجي ناشفة. شوفوا هنا راه حبست تأذن الاذان صلاة المغرب. شوفوا هنا انا راه باقا سخونة، راه كيف ما خرجتها من الفران. شوفوا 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 كي جات، راه جات كترمل، خلوها نتوما حتى تبرد عاد قطعوها. شوفوا كي جات، شفتوا جات هشيشه ورطبه. شفتوا هذه هي البسبوسه ديالنا، ونتمنى تعجبكم. ما تبخلوش بواحد ال like فضلا وليس امرا، وواحد abonné، الله يعطيكم ما نويتو في خاطركم. يلا الخوت، السلام عليكم. بسبوسه سهلة اقتصادية ديال هذا الوقت. يلا.